قوم اقتلها هاي، قوم اقتلها، طرقعة هاي، قوم اقتلها. طب ما اشوف. قوم اقتلها ماما، قوم اقتلها، ما عندي خلق لها. تسلم يا عمري، تسلم على الورد. هذا الدهن في الشي، يعني شوف ايش قاعد يعطي نضارة للوجه. شوف انا اشوف هذا وجهي منه وشوف هاي، يعني في الشي صدق حلو للوجه.